سلام البنات، ما عليكم الصداع اللي كنتو كتسمعوه. المهم راني توحشكم بزاف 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 بزاف. عرفت راسي تعطلت عليكم بزاف ماشي شويه. كيف ما كتشوفوا في العنوان، مكياج صيفي للنهار. المهم قبل ما نبداو هذا ال make-up tutorial، بارطاجيو ma chaîne وديروا j'aime، ولا ما كنتوش مازال ما درتوش subscribe ديروا subscribe وصافي نبداو. ونتمنى يعجبكم هذا ال make-up tutorial اللي درت لكم اليوم. Let's go. اول حاجة غنستعملو هي ما ورد، وخاصو يكون بارد. وكلنا كنعرفوا فوائد ما ورد خصوصا في فصل الصيف، هو كيهدئ البشرة وكيبردها، وملي نكونوا كنرشوه en même temps تنفسو باش نحسو بالانتعاش من برا والداخل. وصافي نخليه حتى ينشف عاد ننتقلوا للخطوة الثانيه، وكل واحد يدير اي حاجة بما ينشف. انا جيت هكا بطريقتي. ومهم ما ديوش داك الفيلو اللي في شعري، ما شفتو حتى ساليت التسجيل ديال la vidéo. وثاني حاجة غنستعملو هي la crème de jour من نيفيا. كنا كنعرفوا انه خصنا نهيدراتيو la peau ديالنا قبل ما نديرو اي حاجة فوق منها. وثالث حاجة نديرو هي l'écran. هاد l'écran الحب ديالي، العشق ديالي، راه من زمان وانا كنستعملها، عمرني بدلتها، تقريبا اكثر من 4 سنين وانا كنستعملها. Top du top، والله ننصحكم بها البنات. ودابا نماسو مزيان l'écran. انا في فصل الصيف خصوصا في النهار ما كنحملش ندير fond de teint، هذا رايي الشخصي، وكنفضل انها ما دارش. الا كانوا البنات ضروري خاصهم يديروها، من الافضل يديروا ال BB crème، حسن ليهم من fond de teint في النهار ديال الصيف. رابع حاجة غنديرو هي l'anti-cernes. انا كنستعمل من ميبيلين Fit Me ال numéro 20. المهم كنوزعوه بهذه الطريقة، وكنجيبو beauty blender تكون شوية فازكه وكنماسيو بحال هكا وصافي. ودابا anti-cernes بال banana powder وغادي نوزعوها بال beauty blender. عاوتاني غادي نستعملو ال banana powder باش نثبتو l'écran اللي درنا قبيلة. دابا غادي نجيبو بحال هاد le pinceau وندوزو على عينينا وعلى la peau ديالنا باش نحيدو اي زائد من banana powder. ودابا غادي نستعملو من بورجوا هاد la poudre bronzée. اسهل طريقه باش نستعملو la poudre bronzée هي على شكل 3 كيف ما كتشوفوا. ملي نكونو كنديرو البلاشر او ال fard à joues نديرو بهاد الطريقة، يعني ندوزوه شوية على نيفنا باش يعطينا شكل طبيعي اكثر. دابا جا دور ال highlight، غادي نستعمل deux highlights. اول واحد من ELF، ثاني highlight من H&M، وغادي ندمج هاد deux couleurs اللي كنوري لكم دابا. ودابا غادي ننتقلوا للحجبان. اول حاجة هي نمشطوا الحجبان. ودابا غادي نطراسي الحاجب من التحت شعره شعره. ودابا غادي نطراسي الحاجب من الفوق بنفس الطريقة. وحنا كنطراسيو في الحاجب مرة مرة مشطوه. ومنين نساليو ال traçage ديال الحجبان نجيبو une poudre بيضاء ونديروها على الحجبان بهاد الطريقة اللي غتشوفوا في la vidéo باش تعطينا شكل طبيعي اكثر للحجبان. غنمشط حجباني ب mascara transparente من ميبيلين باش نثبتهم. دابا جا الدور باش ننظفوا الحجبان. تقدروا تنظفوا حواجبكم باي حاجة، انا استعملت هنا fond de teint من ميبيلين. سالينا الحجبان، دابا غادي ننتقلوا للعينين. اول حاجة غادي ندير هي هاد ال fond de teint، غادي نعتمدها ك primer. غنوزع هاد ال fond de teint بال beauty blender. غنشد هاد la couleur من la palette ديال كايلي وغادي نوزعها فوق العين. من نفس la palette غادي ناخذ هاد deux couleurs وغادي نديرهم فوق العظمة ديال العين. ومن هاد la palette غادي ناخذ افتح لون فيها وغادي نديروه فوق الجفن المتحرك. نرجعوا la palette ديال كايلي وغادي ناخذ نفس les couleurs مرة اخرى وغادي نستعملوهم نفس الاستعمال اللي درنا قبيلة. وسالينا فوق العينين ودابا غادي ننتقلوا لتحت العين. ما عليكم من الحالة ديال le crayon. هذا ال crayon من ميبيلين غزال فن، نصحكم به البنات. ومن بعد نجيبو بحال هاد le pinceau باش نوزعو به le crayon. ودابا غادي نستعملو fard à paupières من ميكاب ستوديو فوق le crayon اللي درنا قبيلة. ودابا جا الدور ديال الماسكارا. ودابا سالينا ماسكارا فوق العينين، غنديروها تحت العينين. ودابا جا الدور ديال ال crayon blanc. ودابا غادي نديرو ال highlight في الدمعة ديال العين. وسالينا العينين، دابا جا الدور ديال ال rouge à lèvres. اول حاجة نديرو كاكاويت من Yves Rocher. ثاني حاجة نستعملو traçage rose من Flormar. وثالث حاجة هي ال rouge à lèvres من MAC. وهكا نكونوا سالينا الميكاب، نتمنى يعجبكم. ما تنساوش ديروا j'aime وتتابعوني sur سناب انستغرام.